Salam alaikum, marhaba bik, on fait de la vidéo اللي غادي نديرو فيها la première partie de la présentation de le résumé général de la boîte à merveilles. فنبداو la présentation générale de l'œuvre. فعندنا le titre de l'œuvre, c'est la boîte à merveilles. L'auteur, comme vous savez, c'est Ahmed Sfraoui. Donc la date de publication, on a deux dates. La date d'écriture, c'est 1952 et la date de publication, c'est 1954. D'accord? Donc le genre de l'œuvre, ou le genre de roman, c'est quoi? C'est un roman autobiographique. Les lieux des actions, ou les lieux des actions, enfin, la ville de Fès. Ou l'ancienne Médina de Fès, si vous voulez. L'ancienne Médina, c'est correct. L'époque, c'est 1921. يعني الزمن ديال الاحداث. Le narrateur ديالنا فهو تزاد او l'auteur تزاد عندنا حنايا في 1915 و le narrateur اللي كيعاود لينا في عمره 6 سنين alors c'est 1921. Le genre de la littérature, le courant littéraire ou l'école littéraire فهنايا كنقولوا la littérature maghrébine d'expression française. فهنا كندويو على اش؟ كندويو على سميتو الادب المغاربي بتعبير فرنسي. خاصنا ضروري نكونوا كنعرفوا الفرق ما بين لو genre littéraire ou le genre de la littérature. C'est différent. Le genre littéraire, le genre de l'œuvre, le genre du roman, ça c'est quoi? C'est un roman autobiographique. Le genre de la littérature, ou l'école littéraire, ou le mouvement littéraire, enfin, la littérature maghrébine d'expression française. Le siècle, c'est le 20e siècle. علاش؟ حيت مع القصه تكتبت عندنا في 22 تنشرت تكتبت عندنا في 52 تنشرت في 54. Alors c'est le 20e siècle. لأننا باغيين كنهضروا على 1900. Alors, parmi ces œuvres, on a le chapelet d'ombre, le jardin de sortilège, la maison de servitude. على الأقل تكونوا عاقلين منهم على جوج. Personnage principal اللي كيهضر لنا شكون هو le narrateur هذا اللي هو سيدي محمد, un enfant de 6 ans. Le contexte historique. علاش كتبت هذه القصه هذه؟ شمن حقبه زمنيه كتبت فيها هذه القصه هذه؟ فهنا تكتبت pendant le protectorat français في عصر الحمايه الفرنسيه. علاش؟ حيت ما هي تكتبات في 52 باقي المغرب ما خداش الاستعمار ديالو، يعني عصر الحمايه لا كولونيزاسيون فرونسيز او لا عصر الاستعمار الفرنسي. Alors la date de naissance ديال احمد الصفراوي c'est 1915 à Fès ou la date de décès c'est 2004 à Rabat. Donc هادو des informations اللي خاصكم تكونوا عارفينهم concernant le paratexte. يعني ديما كتحط عليهم نقطه في البدايه. دونك ديما ديك النقطه دونك ما يمكنش شي حاجه تحط لك من غير هادشي اللي مذكور عندك هنايا. Par la suite on passe vers les chapitres. غنحاولوا نشوفوا في هاد la première vidéo les 6 premiers chapitres اللي عندنا. فلو بروميير شابيتر عندنا فيه النقاط اللي نقراوهم باش نهضر على كل وحده بوحده. عندنا لو بيرسوناج برينسيبال, عندنا لا سوليتود دو ناراتور, عندنا لا بوîte à merveilles son rôle dans la vie du narrateur, on a les habitants de Dar Chouafa, la voyante et ses rythmes mensuels, on a la morte saison, le bain mort considéré comme l'enfer, le lendemain des bains morts la mère racontait la séance à toutes les voisines et la dispute spectaculaire entre les Lazoubida et Rahma. هذا لو بوين هذا لو شابيتر 1 اللي دوينا عليه. فلو شابيتر 1 اول حاجه كيهضر عليها لو ناراتور كيدوي لينا بانه ان ناراتور ادولت. هذا خاصنا نكونوا كنعرفوا الفرق ما بين لو ناراتور ادولت ولو ناراتور اونفون. شكون هو لو ناراتور ادولت؟ ناراتور ادولت هو احمد الصفراوي في وقت الكتابه كيدخل بور فير دي كومونتير، يعني كيدخل غير باش يدير لينا اش تعاليق دي كومونتير. بعض المرات كيعطوك دي اسئله في الامتحان كيقول لك واش هاد الفقره هادي ولا واش هاد الجمله كيعطيها لك كيقول لك واش هي كومونتير ولا ريسي، يعني اوتوماتيكمون قال لك شكون اللي كيهضر، واش لو ناراتور ادولت او لو ناراتور اونفون. فاوتوماتيكمون هنا انت خاصك تجاوب وتقول على انه راه دابخي لا كونجيغيزون اللي كاينه اللي هي مثلا غادي نقولوا راه عندنا لو بريزون دو لانديكاتيف غادي نقولوا سي لو ناراتور ادولت اللي كيهضر في وقت الكتابه ديالو، ولا عندك لامبارفي لو باسي سام كتقول سي لو ناراتور اونفون. تقريبا فكومونتير ناراتور ادولت اللي باش كنعرفوه لو طون دو كونجيغيزون الفيتور البريزون دو لانديكاتيف، و لو ناراتور اونفون اللي كنعرفوه حتى هو باش soit le narrateur enfant soit récit كنعرفوها باش le temps de conjugaison اللي هو le passé simple او l'imparfait. alors فهنا قال لنا على انه le personnage principal ديالنا قدموا لنا اللي هو un petit enfant de 6 ans. هذا le petit enfant sa mémoire était comme une cire fraîche. فالذاكره ديالو كانت وكانها اش واحد الشمع اللي هو رطب، يعني فاسيل انك تكرافي فيها اي حاجه. يعني اختار لنا هذا الزمان هذا بالضبط وهذا العمر ديالو ملي كانت في عمره 6 سنين حيت ما كانت الذاكره ديالو قويه واي حاجه كان كيقدر يعقل عليها بسرعه. من بعد دوينا على لا سوليتود دو ناراتور. قال لنا ان اونفون كي ايتي ديفيرون دي زوتر اونفون. فهو كان ما كيعرفش الوقت ديالو اللي كان كيعاني فيه، واش كانت الم واش كانت مالور ولا كانت سوليتود. وكانت عنده واحد لا بواط ا ميرفي. هاد لا بواط هادي كان فيها دي زوبجي هيتيروكليت،
يعني كانوا فيها غير دي بول دو فيغ، كان فيها غير بيات، كان فيها صدف، كانوا فيها مسامر بريوس، مسامر بلا ريوس، مسامر بريوس ملونين، صدف ملون، صدف عادي، قراعي ديال البداد خاويين، قفل بلا ساروت. هادو هما اللي كانوا عنده، كان كيعتبرهم كوم سي سول زامي. هاد لي زوبجي هادو كان كيعتبرهم كوم سي سول زامي. سا سي اون بيرسونيفيكاسيون، كان كيعتبرهم الاصدقاء ديالو. كان هو ديفيرون دي زوتر زونفون. علاش؟ حيت ما هما عزيز عليهم يقلدوا، مي هو كيبغي يبتكر واحد العالم اللي هو جديد. ولكن هذا العالم هذا منين جا؟ هو طفل في عمره 6 سنين جاو هاد الافكار هادو ديال العالم الجديد، فجاو من طرف جوج ديال الناس. فاول حاجه الاب ديالو كان كيعاود ليه قصص على الجنه وعلى جهنم، خلاته انه بدا يتخيل في الجنه كيفاش تدايره، وانه ولا كيحلم انه يعيش فيها. والشخص الثاني اللي هو عبد الله ليبيسي، اللي كان كيعاود قصص اللي هي ليجوندير، قصص اسطوريه، ما وراء بحار الظلمات، ما وراء السور العظيم والملوك ولي جايون العمالقه انسي دو سويت. فهو دماغه تفتح ليه بهذا الشيء، ولا باغي يعيش في هذا العالم هذا. من بعد هذه النقطه هذه، من بعد ما بين لنا على انه كان ديفيرون دي زوتر زونفون، فهو انتقل لنا لاش لي زابيتون دو دار الشوافه. قال لنا على انه دار الشوافه كان فيها في الغيت شوسي لا لوكاتير برينسيبال، ماشي مولات الدار، الكرايه الرئيسيه، يعني اللي كرات الاخرين، ماشي مولات الدار، ولكن ما هي الا الكرايه اللي هي لا طونت كنزا او لا فويونت. و افيكتيفمون دونك الدار سمات لا فويونت حيت ما افيكتيفمون كاينه فيها اون فويونت، كاينه فيها شوافه. انا كنعاود عاوتاني نهضر على ان اوتر بوين اللي هو علاش لو ناراتور قال لنا شوافه وقال لنا درب، واستخدمنا بزاف ديال الكلمات باللغه العربيه. Ça c'est très important. C'est pour ancrer les événements dans un contexte marocain، باش نبينوا على انهم الاحداث واقعين عندنا في واحد الاطار مكاني اللي هو مغربي او لا مغاربي، تقين دون ان كونتكست اللي هو ماروكان، باش ما يقراش واحد فرنسي يقرا كاع الكلمات فيها باللغه الفرنسيه يقول لك سا سباس ايسي اون فرونس، او اللي يقراها مثلا شي سويسري ويقول لك سا سباس اون فرونس، او اللي يقرا شي واحد يقول لك راه في بلجيكا او لا او لا او لا. فهنا هو جزم في هذا الشيء باش ان كيف ما بغات تكون اللغه ديالك وانت كتقرا كيبانوا كلمات عربيه كتعرف على انه راها مغاربيه، المغرب، الجزائر او لا تونس، حيت مع هذه الحركه ديال لا ليتيراتور ماغريبيين ديكسبرسيون فرونسيز كتستهم المغرب والجزائر وتونس. ان اوتر بوين اللي دوينا عليه قلنا الشوافه اللي هي كانت ساكنه في الغيت شوسي، وعطانا مجموعه تاع المعلومات اللي كانت اديبت دو لا كونفريري قناوه، كانت كتنتمي لمجموعه قناوه، وكانت كدير اون فوا بار موا اون سيونس دو ميوزيك دو دونس نيغر، كانت كدير مره في الشهر الحضره. وركز لينا على انه هاد الحضره كانت كتستخدم فيهم دي انسترومون بيزار. شنو هما دي انسترومون بيزار؟ اللي هما لي كروتال اي لي قنبري، كانت كتستخدم فيهم النواقص والقنبري. وكانوا ناس اللي كيجيو كانوا لابسين ملابس اللي هي فاقعه، يعني قال لنا كان بعض المرات كيكون اصفر فاقع، بعض المرات كيكون احمر لون الدم، بعض المرات ازرق سماوي، وكانت كدير البخور لدرجه انه سيدي محمد من كثره داك البخور كان كيحس براسو سكران، ما كيفيقش في ديك الليله حتى كيفيق في اليوم الموالي كيلقى راسو في المسيد مع واحد لو فقيه اللي هو قبيح. من بعد مرينا البروميير ايطاج اللي ساكنه فيه رحمه وراجلها شكون هو؟ اللي هو دريس العواد، اللي هو ان فابريكون دو شارو، صانع محاريث. وعندهم بنتهم اللي هي زينب دون اني بلوز اجي كو سيدي محمد. سيدي محمد في عمره 6 سنين، هي اكبر منه بعام، فهي في عمرها 7 سنين، وسيدي محمد ما كانش كيحملها. دوزيام ايطاج كاينين فيه دو بياس، جوج الاسر ساكنين فيه. فكاينه الاسره ديال فاطمه البزيويه اللي كتكون لنا من فاطمه البزيويه والزوج ديالها اللي هو علال لو جارديني، وكاينه الاسره ديال لو ناغاتور اللي كتكون لنا من لو ناغاتور لا مير ديالو لاله زبيده اي معلم عبد السلام تقين اللي هو تيسرون، دونك علال جارديني ومعلم عبد السلام اللي هو تيسرون. فانا قال لنا على انه الاسره ديالو راه كانت اسره شريفه جايه من دوريجين مونتانيير، من الاصل جبلي، من لي سينيور بيزون، من الاسياد الفلاحين. فمن بعد هذه النقطه هذه ركز لينا على اش؟ على انه هذه الشوافه كانت عندها واحد لا مورت سيزون، وهاد لا مورت سيزون يعني لي ريت ديالها كانت كدير الطقوس مره في الشهر، وكانت كدير الحضره وكيجيو عندها الناس، ولكن كان كيجي واحد الوقت اللي ما كيبقى يسول فيها حتى شي واحد. لا مورت سيزون بحال شي واحد كيخدم الجواكط كيجي كيوصل الصيف ما كيبقى يبيع والو، سي لا مورت سيزون بور لوي. شي واحد كيبيع التيشيرتات كيجي في الشتاء ما كيبقاش يبيع التيشيرتات، علاش؟ كيوليو الناس كيقلبوا على التريكوات، سي لا مورت سيزون. فلا طونتو كنزات هي كانت عندها لا مورت سيزون، فهاد الفتره هذه كانت كتهتم غير بالصحه الشخصيه ديالها. من بعد هذه النقطه هذه ركز لنا سيدي محمد على اش؟ على لو بان مور، وقال لنا على انه هذا لو بان مور الام ديالو قال لنا على انه كان في باب درب النواله، وعلى انه كان كيف ما كان كيعاود ليه الاب ديالو تماما. الاب ديالو شكون كيعاود ليه؟ قصص على الجنه وقصص على جهنم. فالجنه كان باغي يعيش فيها، مي جهنم خدم لنا الافكار. فقال لنا على انه هاد جهنم هذه ركز لنا على دو كاركتير فيها.
فملي كيتحل واحد الباب اللي هو السفلي كيف ما قال لي الاب ديالو فكتخرج منه الحراره. حنا ملي كنتخيلوا النار وجهنم كنتخيلوا الحراره. ثاني حاجه كثره الغوات، يعني الناس كتعذب لداخل، فهو ما حملش انه يدخل لهذا لو باب مور. باغ كونطخ لي زوتر زونفون دو سون اج، كاع الاطفال اللي كان عندهم نفس السن ديالو كانوا اليز الا هو. فقال لنا على انه هو ما كانش كيمشي لهذا الحمام هذا ديما، وعلى انه كان كيبقى ديما يلعب في الدرب او لا كيستخدم لا بواط ميرفي ديالو. الام ما كانتش كتديه حيت ما كانتش كتبغي تبقى تعمر راسها بهذا الطفل الاخرق والارعن اللي كان عليه اللي هو سيدي محمد. وقال لنا على انه الام ديالو ديما في اليوم الموالي ديال لي بامون ديال هذا الحمام هذا كتبقى تعاود القصص كاع اللي وقعوا في الحمام. كان بالنسبه لي هو الحمام ما هو الا مكان تاع الغيبه والنميمه، الناس كتجي تسوق فيه الاخبار اكثر مما كتجي تعوم. فكانت الام كاع داكشي اللي تسوقاتو كاع المضاربات اللي حضرت لهم كتبقى تعاودهم، وهادشي كان كيمثل لها واحد السوكسي، واحد الانجاز عظيم كانت كتنجح فيه، وكانوا الناس كيطلبوا منها ان ديما تبقى تعاود لهم القصص. وقال لنا سيدي محمد على انه ديما هاد القصص كتكون عندهم نهايه ماساويه، والماساه ما كتعطلش بزاف حيت ما ديما شكون هو اللي كيتحملها هو الاب ديالو، الاب اللي كيرجع ديما حتى المنوره العشاء وغير ايام الجمعه اللي كيتغدى في الدار. وفي هذا اليوم هذا وقعت مشكله كبيره لانه رحمه طلعت دير الصابون ديالها في نهار الاثنين، النهار اللي هو ديال لاله زبيده. فرحمه ما احترماتش اليوم ديالها، السبب تاع المشكل اللي هي رحمه ما احترماتش نهار الصابون اللي هو النهار تاع لاله زبيده، الشيء اللي ادى لواحد المشكله كبيره. لاله زبيده تفاخرات به بالاسياد ديالها وتفاخرات على انه هي انسان احسن من الاخرى، وكان عندنا ان فوكابولير وان شون ليكسيكال كونسيرنون لي زانجور اي لي زانسولت. من بعد هاد النقط لي زانجور لي زانسولت اللي هو السب والشتم. من بعد هذه النقطه هذه فمعلم عبد السلام جا في الليل من بعد ما كان الام ديالو كتشكى ليه وكتبكي من انه تسبات وتسبوا العروق ديالو وتسبوا الاصول ديالو انه هي شريفه. فمعلم عبد السلام كان عارف على انه مرته ديما كتجبد المشاكل، مي باغ كونطخ هو قالها بهذه الطريقه، ولكن حنا بالنسبه لينا راه هنا لاله زبيده كانت مظلومه. علاش؟ حيت مع رحمه هي اللي ما احترماتش النهار تاع الصابون. فانا كان عندنا نوتر بوين اللي هو انه من بعد ما عاودت المعلم عبد السلام كان ان مو ديكلونشور انه ملي بدات كتهضر على الرحمه قالت بيوز ديك المقمله، الشيء اللي عاوتاني نوض الصداع. العيالات كانوا بيناتهم غير واحد التدخل خجول، فانهم كانوا كيحاولوا يقولوا للعيالات ديالهم انه يلعنوا الشيطان، ولكن كان هذا الشيء كيقول لهم لعنوا الشيطان ما كيزيدوا غير يغوتوا اكثر. سيدي محمد ما قدرش يتحمل، قال لنا كان كانه خروج قوى الظلام، كان انهيار العالم، كان زلزال تحت الاقدام ديالو وطاح سخفان و سخف في النهايه ديال لو شابيتر 1 وكينتهي على الاثر ديال الشابيتر 1 اللي كانوا فيه كيف ما قلنا شفنا فيه لو ناراتور ديالنا، شفنا فيه لا سوليتود، شفنا فيه لا بواط ا ميرفي لو رول ديالها في لا في ديال سيدي محمد، شفنا لي زابيتون دو دار الشوافاس، شفنا لا فويونت، شفنا لا مورت دو سيزون، شفنا لو بان مور، وشفنا القصص اللي كانت كتعاود لاله زبيده، وشفنا حتى دابا لا ديسبوت اونتر لاله زبيده اي رحمه. من بعد لو شابيتر 2 لو شابيتر 2 عندنا فيه مجموعه تاع النقاط اللي هما اللي هما لو ماردي جور نيفاست، يعني اليوم اللي هو يوم مشؤوم، يوم كئيب، كولور دو سوندغ، لون اللي هو لون الرمان اللي هو لو ناراتور كيعاني فيه. النقطه الثانيه اللي غنشوفوها لا فيزيت دو لاله عائشه اللي غتزورهم في الدار، دون لا روت بور سيدي علي بوغالب، وفي الطريق وما غادي لسيدي علي بوغالب. انا هادي سي ريبيتي. الوغ ا سيدي علي بوغالب كي ادمير لي شا، اي بي عندنا دي انفورماسيون سور معلم عبد السلام ندويو على هاد النقط. الوغ لو ماردي جور نيفاست، فسيدي محمد قال لنا في البدايه ديال هذا لو شابيتر هذا على انه دار بعض الكوابيس اللي شاف فيهم نساء مشعكات، وحده حاولت تقبلي عينه والاخرى لاحتهم الشرجه. فاللي عتقوا من هادشي كامل واحد اليد كانت لطيفه اللي هي اليد الام ديالو اللي تحطت على الجبهه ديالو الثقه. ففهاد النهار هذا قال لنا كان يوم صعب ويوم حزين. علاش؟ حيت مع اليوم اللي تعرف فيه على انه الجسد ديالو مالوهش بالمقارنه مع القساوه ديال العالم، القساوه تاع العالم اللي كتمثل في ديك العصا لا باغيت دو كونياسي ديال لو فقيه. فهو كان كيخاف. اشنو كان مطلوب منه؟ ففي هذا اليوم هذا كان لو جور دو لا ريسيتاسيون، فهو يوم ديال العراضه، مطلوب منه انه يعرض جميع القران، جميع الصور القرانيه والايات القرانيه اللي حفظهم من نهاره الاول في لمسي. من بعد هذا فهو من سالات الحصه فهو خرج رجع لدارهم وهو مزنق من كثره العراضه. فمن رجع لقى الام ديالو مريضه، دونك فهي كانت سوفرونت، il souffrait d'une migraine، فكانت كتعاني، كانت فيها الشقيقه. pour enrayer le mal il a impacté sa tête voilà فهي باش نقص من داك الالم ديالها فدارت دي بابيي او دي رونديل دو بابيي كوبيوزمون اندوي دو كول دو فارين. فهي دارت واحد الدويويرات اولا واحد الكويرات ديال الكاغي تخشاتهم في الدقيق، دارتو عجينه ولصقتهم في ليطون اللي هما هي النواضر. فمن بعد ما هاد النقطه هذه فهي دارت واحد الغدا اللي كان غير امبروفيزي. فسيدي محمد ملي جا بغا يتغدى لقى الغدا غير مخربق. وكانت من بعد منها لا فيزيت ديال لاله عائشه.
لاله عائشه شكون هي لاله عائشه؟ لاله عائشه اون اونسيان فوازين، فهي جاره قديمه ديال من؟ ديال لاله زبيده، وحتى هي شريفه، والام كانت كتفتخر بحال ما هاد الصداقات الشرفه اللي بحالها مثلا في المقام. فهاد السيده هادي اول ما جات لاحظت على انه الام مريضه، ولاحظت الشحابه في وجه سيدي محمد في وجهه الشحابه، كنظنك حيت مع كان نهار صعيب ديال العراضه، ما هي قالت لهم هادي راه سميتو راكم نتوما متبوعين. فالام قالت على انه العين، وهما قالت لهم انهم متبوعين. من بعد نصحتها على انهم خاصهم يمشيو لعند لو باترون دي ميدسان دي باربي اللي هو سيدي علي بوغالب. فالام وافقت. فاليوم ديال سيدي محمد تبدل، من بعد ما كان يوم صعب ان جور نيفاس فهو ولا يوم رائع ويوم عظيم. علاش يوم رائع ويوم عظيم؟ حيت ما كان من حقه دابا يلبس الجلابه البيضاء، غير لبس الجلابه البيضاء ديالو فرح. فهما ملي وصلوا للطريق خرجوا مثلا للزنقه، قال لنا على انه الام ديالو والجاره ديالو كانوا كيهضروا بصوت اللي هو حاذر، في الوقت اللي فاش كانوا في الدار كانوا كيفرقعوا الدار وما كيعاودوا ابسط التفاهات. تبقين، وكانوا لي كور دو فوكال كانوا عندهم اتوت بروف، كانوا لي كور دو فوكال ديالو كان ممكن انهم يتقطعوا. وقال لنا على انه الام ديالو عطاتو مجموعه تاع النصائح، فهو لابس الجلابه الرائعه ديالو، خاصو يصوب نيوفو بلو بو مشوار، وخاصو يبعد من الحيط باش ما يحكوش ويسخ الجلابه، ما يكونش ورا الحمير باش ما يركلوش، وما يكونش قدامهم باش ما يعضوش. مي اون فوا وصلوا لهاد سيدي علي بوغالب قال لنا على انه البرا ديالو شنو كانت عندنا؟ كان واحد السيميتير، واحد المقبره واللي كيدار فيها ان مارشي، وصف لنا مجموعه تاع الاشياء. اون فوا دخلوا قال لنا على انه شربوا من داك الماء اللي هو مقدس، ومن بعد العيالات دخلوا عند التابوت باش يتضرعوا باش يتشكاو، وجات عندهم لا مقدمه السيده اللي مقابله قالت لهم على انه هذا السيدي علي بوغالب فهو ولي من اولياء الله الصالحين، وباش نرضيوه ويستجب لينا ويوقف معنا فخاصنا نطعموا، فهو عزيز عليه القطط، خاصنا نطعموا القطط. وقالت لهم على انه كانت عندهم 50 مشة في ذاك الوقت، وانهم كيجيوهم مرض، كيجيوهم ضعاف، كيجيوهم في حاله يرثى وهما كيطعموهم. فلاله زبيده عطاتها 2 فرانك ليها، وفرانك للشريفه اللي معها اللي هي لاله عائشه، والعيالات كاملين دخلوا في واحد الابتهال. سيدي محمد خلاهم وخرج للساحه ويقمشوا ان غون مات، ولقى واحد المش غليظ مجبد مع الحيط، فهو قرب من عنده ويقمشوا. فبدا كيبكي، الام ديالو هزاتو باش ترجع للدار. وهنا كنقولوا على انه الفضائل كلها اللي تعطات لسيدي علي بوغالب واللي قالت لنا لاله عائشه ما تحققوش، حتى ما سيدي محمد مشى صحيح رجع منه مريض. في اليوم الموالي سيدي محمد كيستيقظ على الصباح الباكر، فكيلقى الاب ديالو كيلبس باش يمشي. فهنا كيقول لنا على انه الاب قال للام ديالو على انه سيدي محمد راه كتبان عليه مريض ما يمشي. سيدي محمد كان كيظن على انه كيفهم لو لونغاج ديال لي زوازو، من بعد ما سمع لي زوازو كيهضروا على الشريحه، من بعد ما نسمع السلام التحيه اللي كاينه في الدار، قال لنا على انه هذه التحيه هذه كانت التحيه اللي هي اعتياديه 3 سنين، دابا هما ساكنين في الدار والتحيه كتبقى تعاود. فسيدي محمد في الدار الشوافه ساكنين فيها 3 سنين ماشي 6 سنين، فهما يلا سكنوا فيها 3 سنين، وعلى انه من نهار سكنوا فيها والام كتقول نفس التحيه ما عمرها تبدلات، ولا انها زادت غير حاجه جديده على انه هو راه ولدها مريض. فاذا بهم شويه كيسمعوا على انه رحمه كتصرفق بنتها، علاش؟ حيت ما كتفز الفراش ديالها، باقا مازال كتبول في الفراش ديالها، وعلى انه قالت لها انت راه خاصك تعودي تنعسي في الزريبه في اسطبل ماشي تنعسي في الفراش. فابخي لو بوان هذا فجات فاطمه البزيوي عطات لسيدي محمد عطات لسيدي محمد 2 بيني، ورحمه عطاتو ان كابوشون دو فيغ، عطاتو واحد الكابوشون تايي عن بتي تيليفون ولا داك الحجر ديال التريات اللي هو تايي، اللي هو الحجره تاع التريات جاجات، فهو عجباتو بان لي انه كنز من الكنوز غيخبي في لابواط ميرديل. قبل من هذا كندوي لنا على ديزانفورماسيون على ديال معلم عبد السلام، على انه معلم عبد السلام الاصل ديالو 50 كيلومتر لوان دو فاس، وانه في هذه المدينه هذه فهما كيخدموا غير في الفلاحه، وانه ملي جا للمدينه ما يقدرش يخدم في التجاره. علاش؟ حيت ما بالنسبه لهم هما كيعتبروها مهمه سميتها مهمه اللي هي اللي هي حقيره. فهو خدم مع الخال ديالو ولا مع العم ديالو، خدم في الصناعه، ومن بعد مني تعلم فهو دار محل ديالو، ولكن التفاني ديالو والشرف ديالو في العمل خلى ان العمل ديالو يزدهر، وانهم ولاو اسره ميسوره. وشنو اللي بين لنا انهم ولاو اسره ميسوره؟ ولاو كياكلوا كسمحوا الرسوم كياكلوا اللحم من 3 المرات حتى 4 المرات في السيمانه. وقال لنا انه الاب عنده 2 ديال المساعدين، عنده ان فييوم واحد الرجل اللي كيعاونوا في لو تيساج، وعنده دريس لو تينيو اللي هو كيتسخر، فقال اللي كيتسخر كيدير لي كوميسيون دو ميناج، يعني كيتسخر لهم. وهنا كيسالي عندنا لو شابيتر 2 ونمروا لو شابيتر 3. لو شابيتر 3 عندنا فيه لا سيونس اون سيت. فلو ناراتور من بعد داك النهار اللي عطاه الاب ديالو اللي كان نهار الاربعاء، فبقين فنهار الاربعاء اللي قال الاب ديالو انه ما يمشيش، فمشى مع الام ديالو نهار الثلاث سيدي علي بوغالب، نهار الاربعاء قال لها الاب ديالو ما تصيفطيش للمسيد، نهار الخميس ما كيقراوش، نهار الجمعه في الصباح ما كيقراوش، يعني خدا شحال 2.5 دو روبو. فمني رجع قال لنا على انه لو مسيد لو فقيه كيبقى ديما ناعش،
ما كيفيقش هذا لو فقيه هذا. اون فوا كيفيق كيحك عينيه وكيقول لهم يلا خرجوا. قال لنا على انه لنا غاتر انه الساعات اللي كيدوزهم في المسجد فهما ساعات ديال المعاناه، كيدوزهم غير مرض، غير الحصه كامله وهو كيعاني ولو فقيه ناعس وكيتفوه، ومره كيفيق يصح لشي واحد وكيشير بالعصا ديالو وكيرجع يقلب على منطقه ملائمه ولا بوزيسيون ملائمه، موضع ملائم وينعس عاوتاني يكمل نعاسو. ولكن ان فوا كتغبر واحد البقعه تاع الشمس فهو كينوض كيحك عينيه وكيقول لهم اجي وكيقربوا حداه. في كل نهايه حصه فهما كيقراو سوره الفاتحه، وبالخصوص في يوم الجمعه في هذا النهار هذا فهما كيزيدوا بعض ابيات ديال شعر بن عشير، وكيزيدوا بعض الادعيه الاساتذه ديالهم والاولياء الامور. من بعد هذه النقطه دولينا على لا لومبا بيترول. فهو ان فوا رجع لدارو نهار الجمعه في الليل فانبهر هو والام ديالو بلا نوفيل اكيزيسيون، بالمقتنى الجديد ديال فاطمه البزيويه اللي كانت شاعله اون لومبا بيترول. فالام قالت لها مالك شاعله اكثر من الشمعه؟ فقالت لها عندي اون لومبا بيترول. فملي مشات تشوف لقات عندها لومب لاول مره كيشوفها سيدي محمد، قال لنا كانت رائعه، كانت كترقص في واحد الزجاج الى اخره. فلاله زبيده بينات الغيره ديالها، قالت لها واش هاد لا لومبا بيترول ما غاداش تفرقع؟ واش ما عندناش واحد المجازفه انها تفرقع؟ واش ما يمكنش انها تشعل فينا العافيه؟ مي ريحتها ما خانزاش، ما كيقولوش على انه لو بترول سو سون مال، على انه الرائحه ديالو مثلا ولا سون مال، يعني رائحته راه خايبه. من بعد كترجع للغرفه ديالها، ومن بعد ما كطيب العشاء ديالها كتسنى معلم عبد السلام يجي. فمعلم عبد السلام من بعد ما كيجي فكياكلوا، كتكون وجدات هي الكرعين بالحماص وكتسنى وكتحط اتاي وكتسنى الوقت الملائم. شنو هو الوقت الملائم؟ هو انه حتى الضوء ديال ديك الشمعه ديالها بدا كيطفى ديال لاله زبيده. ومن بعد خدات واحد المقص مصدي ومشات كتنظف فيها وقالت لي شوف الغرفه كتبان كلها مظلمه، ولا كاليتي ديال الشمعه ما بقاتش كتقاد، وما ولات كل 3 ايام كتخصنا الشمعه، ولا كاليتي ديالو الضوء ديالو ناقص، والغرفه كتبان كئيبه مع هاد الظلال هادي، والناس الجيدين ولا كيضويو بالبترول. فسيدي محمد قال لنا انبهرت من قمه الذكاء والمكر ديال الام ديالو في انها طلب اون لومب ا بيترول اللي هي باغي. فمعلم عبد السلام ما دار حتى شي رده فعل، ولكن اليوم الموالي صيفطها مع من مع اللي كيتسخر لهم اللي هو دغيس لو تينيو. سيدي محمد من بعد ما رجع من لو مسيد فهو انبهر حتى هو بالشمعه باللا لومبا بيترول اللي لقاها في الحيط. والام ديالو كانت في قمه السعاده، وقال لنا السعاده ديالها ديما كانت قريبه من الدموع. والدموع ما يتعطلوش بزاف، علاش؟ حيت مع رحمه فقدات الابنه ديالها في الطريق عند الاخت ديالها اللي كانت عاقره، ومشات دارت واحد البيلوريناج عند سيدي علي بوسرغين، وتما كنا استطاعت على انها تحمل، ودابا راها ولدات ودارت عقيقه. وفي الطريق ديالها لعند الاخت ديالها فودرات الابنه ديالها في واحد لافولا رسيف، في واحد الطريق، في واحد الزحام اللي كان في طريق رسيف، فتودرت لها الابنه ديالها. وكانت هذه هي المناسبه ديال الصلح دو ريكونسيلياسيون اونتر رحمه الى لاله زبيده، تصالحوا في الفتره اللي ضربات فيها الابنه ديالها. فكاع العيالات كانوا كيبكيو الا سيدي محمد كان كيبكي حيت معاه فيه الجوع، ما كانش كيبكي حيت معاه باغيين يلقاو زينب ولا ما يلقاوهاش. من بعد هذه النقطه دي سي محمد غيمشي للمدرسه ديالو، لاله زبيده وفاطمه البزيويه غادي يمشيو للزاويه ديال مولاي ادريس باش يطلبوا هاد مولاي ادريس يساعد الاسره المنكوبه انهم يلقاو الابنه ديالو. السيده اللي مقابله هاد القبه هادي او هاد الزاويه هادي غتقول لهم على انه اي طفل ضائع فممكن تلقاوه في دار قيطون اللي هي لا ميزون دي زورفونان دي زابوندوني، الدار ديال اليتامى والمتخلى عنهم. ايفيكتيفمون غادي يمشيو وغادي يلقاوها تما كاينه، وغادي يرجعوها للام ديالها. سيدي محمد هو راجع من لو مسيد غادي يكون كيظن على انه غيلقى الدار مقلوبه سفاله، علاش؟ على انه الزينب راه مازال ما لقاوهاش، ولكن هو من رجع تصدم لقى على انه العيالات كيطيبوا عادي وما واقع والو. فرحمه مني رجعت لها الابنه ديالها فهي وعدت العيالات على انه غدير ان غوبا د شاريتي، غدير واحد الصدقه غادا ديرها في الخميس الموالي. غادي يعيطوا على من؟ غادي يعيطوا على الطلبه العميان اللي غادي يجيو يقراو القران وغياكلوا الكسكسو. من بعد ما غادي يمشيو العيالات غادي يحتفلوا بعضياتهم، وسيدي محمد غياكل مع زينب، ولكن من بعد ما يبغي يرجع يحس براسو نيجليجي فالتمره ما مسوقاه، غيرجع لابواط ميرفي يبغي يلعب معاه، يحس بها لانه فقدات لا ميتامورفوز ديالها، فقدات السحر ديالها ومبغاتش تلعب معاه، وغادي يمشي لبلاصتو كيبكي، وهو غادي يمشي لبلاصتو هو كيبكي، كيحس بانه لي زوبجي ديالو كيلعبوا في وسط لابواط ولكن هو مبغاوش يلعبوا معاه. وهنا كيسالي عندنا لو شابيتر 3. لو شابيتر 4 سي لو ديبي دو برانتون، والام كانت موجده واحد الرحله انها تمشي تزور الصديقه ديالها اللي هي لاله عائشه اللي كتسكن في زنقه الحجامه. وعلى قبل هذا الشيء فهي وجدات مجموعه ديال الاشياء اللي منها واحد الحلوى، منها سلو، منها حلوى بكروسيمول يعني بالسميده، صاوبت مجموعه تاع الاشياء. والاب صيفط لها حتى هو
مع دريس لو تينيو صيفط لها قفه اللي كان فيها قالب تاع السكر باكيه ديالها تي وقبضه تاع النعناع والدجاجه. فاين فوا وصلت عند لاله عائشه فهي تشكات واحتجات على هذه المصاريف على انه حتى هي تقدات. فكان واحد اليوم عالمي ديال الغيبه والنميمه ما بين جوج ديال العيالات. غير هو سيدي محمد قال لنا على انه لاله عائشه كانت منافقه، كانت كتشكر الجارات ديالها بصوت عالي وكتوشوش الام الحقيقه في الاذن ديالها، وعلى انه لاله زبيده خدات الراحه ديالها في التعبير. فهضرت على العيالات، هضرت على الرجاله اول حاجه ديال دار الشوافه، هضرت عليهم بطريقه اللي هي ديفالوريزونت. قالت على انه دريس العواد اللي هو انان كي ترو مونجي دو سون، فهو واحد الحمار اللي كينهق بزاف كيبقى يدوي بزاف. ومن بعد منا قالت على انه علال لو جارديني اللي هو راجل فاطمه البزيويه، قالت على انه انغا انكي فهو طب مقلقه ديما مغوبش. وقالت على انه الراجل ديالها فسيدي محمد قال لنا اللي قالت عليه لوم والراجل اللي هو لوم ديالها، قال لك على انه الطول ديالو الهيبه ديالو القوه ديالو وسميتو قله الكلام ديالو ولا موضوع السخريه حتى هو ينطا ايشابي اسي كو دو غريف، ما هربش ما سلمش من ضربات المخالب ديالها. وقال لنا على انه سيدي محمد كان كيلقى الاب ديالو على انه تخيبو وانه بارلو بو اي بريي بوكو، فانه كان كيهضر غير شويه وكان كيصلي بزاف، بالعكس تاع الام ديالو اللي كتهضر بزاف وكتصلي شويه. من بعد الام هضرات على الجمال تاع الجارات ديالها وهضرات عليه بطريقه اللي هي ايجابيه. فقالت على انه رحمه كانت شارمونت، كانت ساحره الجمال وكانت خدومه، وعلى انه فاطمه البزيويه كانت حتى هي ما نساهاش الخالق من الجمال، وكانوا اعين ديالها اللي هما رائعه دايرين كي الحلوى، ولكن كان عندها مشكله اللي انه ما حملتش فيها لو تاتواج. سيدي محمد كمل خدا له فلومبو باش يكمل هو لا بري لا غوليف. فقال لها على انه ولكن راه في لا طونتو كنزا، قال لها على انه لي شكل سو سون تي شكل اوبري دو سيت ليون، فالكلاب كيحسوا براسهم كلاب امام هذه اللبوءه، يعني هضر على الجمال ديالها. سيدي محمد كان فرحان على انه الام ديالو هضرات على الجارات بطريقه ايجابيه. ومن بعد طلع يلعب مع الاطفال ديال المنزل ديال عائشه. لعبوا في الاول تخيلوا واحد انتي اللي هو ايماجينير، تخيلوا انهم كيشربوا اتاي. من بعد منه لعبوا عروسه وعريس اللي انتهت بمشكله، انتهت بصراع بمضاربه. فمن بعد الام ديالو ما شداتو وبخاتو، دخل مولاي العربي اللي تنصب عليه من طرف الشريك ديالو اللي هو عبد القادر. متفقين فاش شاف الام ديالو كتبكي مع لاله عائشه اللي كتبكي حيت ما تنصب عليهم، كان كيسمع غير لو تيرم ديال باشا اللي هو الباشا اللي كان كيمثل ديك الساعه المخزن والسلطه. من بعد منه كندويو على انه من يرجع هو للدار ديالهم شفنا هاد لي مالور ديال مولاي العربي اللي نصب عليه فاش خدا ليه 80 ريال. فمولاي العربي باش يساعد الشريك ديالو باش انه يتزوج فهو سلفو 80 ريال باش يعطيها كمهر. ومن بعد شركوا معاه في المحل ديالو، كان دار الخطا انه ما قيدش مع هذا الشيء. من بعد انه هذا عبد القادر ادعى على انه عاطي المولاي العربي النص ديال راس المال ديال المحل، الشيء اللي ادى بهم انهم يلتجئوا الباشا ما كيفهمش في هذا الشيء، فداهم عند لو بريفو لو بريفو دي مارشي اللي هو امين التجار هو ما قدرش يفصل، صيفطهم عند لي زيكسبير فصلوا حكموا لعبد القادر. فعبد القادر صدق نصب على مولاي العربي في 80 ريال ديالو ونصب عليه حتى في النص ديال المحل الاخر. فمن بعد منا سيدي محمد قال لنا على انه زينب كانت حمقاء، كان عندها واحد القط اللي كانت دايره ليه تيغبون ملبساه في راسو واحد الرزه وكدير ليه واحد السلهام في ظهره، وانها كتحط ليه اللوز والكركاع وكتحط ليه الزبده والكوفيتير وكتحط ليه الخبز معمر باش ياكل. وقال لنا كانت غير بالها. ومن بعد منا دوينا على لو ريسي ديال عبد الله اللي كانوا عنده اعداء وكانوا عنده اصدقاء، من الاعداء ديالو عبد النبي ومن الاصدقاء ديالو الحبيب اللي غيتضاربوا على قبلو. كاين اللي كيشوفوا على انه واحد الانسان اللي هو حكيم، واحد الانسان ذو بصيره، واحد الانسان اللي هو شاعر، كاين اللي كيشوفوا على انه انسان متملق، كاين اللي كيشوفوا على انه انسان اللي هو مونتور كاذب وانسان منافق وغير ديالي. فمن بعد هذه النقطه هذه غادي نمروا لو شابيتر 5 فبقى 15 جوغ العاشوراء. فلو ناراتور كيقول لنا على انه مشى للمسجد لقى له فقيه فرحان قمه السعاده. علاش؟ حيت مع باقا 15 يوم عاشوراء والعصا ديالو كانت وكانها اله موسيقيه ما كيضرب بها حتى شي واحد. وفي نهايه الحصه علمهم على انه هو طامع في اولياء الامور انهم يساعدوه شنو يديروا؟ انهم يعاونوه ويشري حصاري جداد للمسجد، وانهم يجدوا للمسجد يصبغوه ويديروا تريات. فسيدي محمد من شده السعاده ديالو رجع كيجري للدار، ولكن السعاده ديالو تغيرات ولات حزن حيت ما لقاش الام ديالو في الدار وما قدرش يدخل للغرفه حيت ما كيتخلع كيخاف. فالام ديالو كتمثل ليه الامان. مع ذلك فتح الباب، الساروت كان في الباب ودخل، ولكن بقى مخلوع، ما عطاتوش الغرفه نفس الوجه. ملي رجعت الام ديالو فالام كانت مع لاله عائشه اللي باعت جميع الاثاث وجميع الذهب ديالها. لاله عائشه بحكم انها واحد الانسانه ثرثاره، اول ما دخلات مشات عند فاطمه البزيويه عاودت لها القصه وقالت لها عافاك حفظي السر، ومشات عند لاله زبيده
ومشات عند رحمه باردون عاودت لها حتى هي السر ديال العيشه والزوج ديالو، وقالت لها انت كتمي السر. ومن بعد عاد باش دخلت الغرفه ديالها عطات لسيدي محمد ياكل. متفقين؟ فهنايا من بعد ما عطات سيدي محمد ياكل فاذا فيهم كيسمعوا الغوات شنو اللي عندنا فيه لا مور دو سيدي محمد بن طاهر اللي هو الكوافور دي كارتي. فطلعوا للسطح فكيلقاو على انه واحد الزنجيه واحد العبده كتقول لهم على انه راه سيدي محمد بن طاهر اللي هو الكوافور هو اللي مات. فالام حسات براسها انه عندها رغبه باش تبكي. فسيدي محمد حتى هو قال لها عندي رغبه باغي نبكي باغي نهدى من الروع ديالي، فعطاتو التصرفيقه. ولكن اللي دخلت لينا رحمه دخلات باش تقنعها، وإفكتيفمون تقنعها، وغيمشي سيدي محمد معها باش يوصف لينا يدير لنا واحد لو كادر واحد لا ديمونسيون اللي هي ايثنوغرافيك، ويوصف لنا اشنو هما العادات والتقاليد ديال المغاربه في الموت. فيوصف لنا انه العيالات كانوا كلهم كيبكيو وكل كيبكي على همه انسي دو سويت. من بعد هذه النقطه هذه سيدي محمد غيدخل في واحد الحمى واحد الهذيان انه غيتخيل الموت الحقيقي ديالو، والاب ديالو باش يواسي غيبدا يعاود لي قصص على الموت، وعلى انه راه كاينين مجموعه تاع الموتى اللي كيموتوا ما كيتبعهم حتى شي واحد، وعلى انهم كاينين الموتى كيتبعهم ملائكه الجنه. من بعد منا فاليوم الموالي ما غاديش يمشي للمسيد، والام غتعطي واحد لاشين دو كويف. هاد لاشين اللي ملي غينقيها هو وغادي ينظفها غادي يظن على انه عنده القدرات انه يحول اشياء اللي هي عاديه اون جويه اون نور، انه يحول اشياء عاديه الى ذهب ومجوهرات. ففهاد السلسله هذه اللي غيسرقها ليه هو لقى تاع زينب اللي كنا دوينا عليه، اللي كان زينب كدير ليه تيربون كدير ليه حتى سلهام. فقال لنا على انه سرقها ليه، ورد هو زينب مسؤول على السرقه هذه. من بعد ما ركب يفعوا وهرب بها، فهو ضارب مع زينب واحد لا ديسبيوت اللي كانت فيولونت بسبب اش؟ بسبب لاشين ولا لاشين دو كويف خص النسله ديال النحاس. الشابيتر الموالي اللي هو الشابيتر 6 8 ايام حتى ل 6 ايام قبل من عاشوراء. فبداو عندنا اعمال جديد في المسيد. فاعمال جديد ناضوا انهم كيكونوا الصباغه تاع الحيط، وسبب انهم كيضربوا على دوك الشطابات وعلى دوك الشيتات. فالفقيه عين غير الكبار هما اللي يجيروا، الاطفال الصغار يبقاو يتسناو. سيدي محمد كان كيحس بخيبه الامل، علاش؟ حيت مع الفقيه ما عطاهم حتى شي حاجه. اليوم الموالي اللي هو 7 ايام قبل من عاشوراء، فالفقيه عين سيدي محمد على انه شاف دي فخوتور، رئيس الحكاكين والجفافين. متفقين؟ فعلى الاثر ديالها كان فرحان، كان قمه السعاده. في المساء من رجع للدار ديالو بالرغم من التعب ديالو انه النهار كامل هو كيحك، الا وانه كان فخور بزاف بهذه الانجازات ديالو. الشيء انه كان كيتباهى قدام الاباء ديالو. اليوم الموالي الام ديالو ما خلاتوش يمشي للمسيد، فاون غيزون باش يمشي معاه فين لا قيصريه باش يشري ليه حوايج ديال هذه المناسبه ديال عاشوراء ولا ديال العيد. فمشى معاها هاد لا قيصريه. فكانت رحمه موصيها انه تسول ليها على لي بري تيسو، وفي لا طونتو كنزه سولتها على انه تشري لها اون ساتينات نوار. فسيدي محمد فملي كانوا في السوق فقال لنا على انه السوق كان رائع، والبائعين كانوا لبيقين وكانوا كيعجبوا الاثواب. الام كانت كتقلب على جوج ديال الاشياء. اول حاجه ان جيلي سوريز، كانت كتقلب على جيلي اللي هو احمر. وثاني حاجه كانت كتقلب على اون كوتونات بلونش كاليتي بويسون، اللي هو واحد الثوب اللي هو ابيض كتان ابيض من النوع ديال البويسون ديال السمكه. فمن بعد ما شراتهم فهي نسات المقتنى، نسات ما شراتش لالا كنزه، ما شراتش ليها هذيك لا ساتينات نوار. فذكرها سيدي محمد، رجعات وهي دو موفيز هيمور وهي مقلقه، شراتها. ومني رجعت للدار عطات الصرف لا طونتو كنزه وعطاتها الثوب ديالها، وطلعت عند رحمه كتوريها المقتنيات. فرحمه كانوا عجبوها المقتنيات وباركت ليها على هذه المقتنيات وانها شرات حاجه جيده. سيدي محمد وزينب دارت لي كريماس، غبشات في وجهه غبش فيها، بدات كتغوت. الام ديالو شداتو ضرباتو ولاحتو في الجنب باش يبكي. فتخيل راسو هو امير، واحد الامير وواحد انسان اللي هو رائع، وما كانش قاد يزيد مشكله اخرى انه حطت ليه الغدا ديالو في الجوع ديالو. فحطت ليه غدا اللي كان مصاوب اللفت باللحم، فهو ما كانش كيحملو ولكن كلاه بزز منه. شويه فايده بهم كيسمعوا له الغنى ديال من؟ ديال واحد السيده اللي سميتها خديجه. فلاله زبيده بدات كتستهزأ، قالت لهم بقى ليها غير الغنى تغني، هي مجوجه براجل قد الاب ديالها. شكون هو راجل؟ اللي هو لونكل عثمان، اللي هو كان واحد الراجل اللي كان غني وفقد الثروه ديالو كامله ملي كان صغير. فكان انسان اللي هو منحرف ودار عده تزوج شحال من مره، ولكن هذه المره هذه لاله خديجه ولا خديجه اللي تزوج بها اللي كانت كتغني دابا هي اللي استطاعت انها تحكمه. وهنا كانت عندنا واحد القصه ديال الرحمه اللي عاودتها ان ريسي اون شاسي دو رحمه كونسيرنون هاد لونكل عثمان اللي خرج باش يتقدى، مشى الجوطيه لقى غير ملحم واحد اللي هو سالم لو نيغر. فسالم لو نيغر ما كان عليه الزحام وكان كيعطي لكل واحد حقه، بان لي على انه اللحم غيتقادى، تعصب، كان كل مره كيلوح عليه هضره. سالم لو نيغر ما كيتسوقوش، فداز باش كلبو جنب ضربوه، هرب ليه بالبلغه ديالو، رجع لقى السوق ساد
ولقى الملحم حتى هو ساد، فما لقاش خضره اللي يقدر يدي لمرتو، خاف من مرتو، قطع ورده وقال انه انا عطيت لمرتي هذه غادي تنسى ليا الاكل اللي ما جبتوش. فملي غيدخل لدارهم غتكون رحمه واقفه قدام الباب، غيدخل لدارهم غادا تبان الورده، يتحل الباب غتلاح الورده، غيتعاود يتحل الباب غتلاح الرزه ديالو، غيتعاود يتحل الباب ويتلاح حتى هويا. هاد لونكل عثمان غيتلاقى مع رحمه غيسلم عليها وياخذ الورده يشمها ويشد الطريق. شكون ولا يعاود هاد القصه هادي؟ هو واحد لونسيان اسكلاف، واحد العبده كانت ديال لونكل عثمان، هي اللي تعاود القصه ديال رحمه اللي عاودتها بطريقه اللي كانت كوميك وكانت كتضحك الدار كامله. وعلى الاثر ديالها كيسالي لو شابيتر 6 وكتسالي معاها حتى لا بروميير بارتي ديال لا بواط ا ميرفاي. كنقول لكم انه الا عجبتكم بارطاجيوها مع لي زامي ديالكم، ونصحوا الدراري انهم يدخلوا لاشين ديالنا، نصحوا الدراري حتى في العام الجاي انهم سوا يجيو يدوزوا عندنا لي كور دو سوتيان او لا يجيو عندنا الا عجبكم هذا الشيء بزاف. تقاسموا معنا النقاط ديالكم الا بان لكم انه في لاشين ديالنا فاتكم بزاف، تقاسموا معنا، صيفطوا لنا النقاط ديالكم الا كانوا نقاط جيده من بعد ليكزامان، فهاد الشيء غيفرحنا بزاف. ونعطيكم رونديفو في نوتر فيديو اي او ريفوار. مع البروف صماد اللغة الفرنسية أسهل. للاستفسار يرجى التواصل معنا عبر المعلومات التالية.